يلا الارتباك الدرعاوي على المايك يا بعد قلبي. فرعون من السباع عنده بيك، وما غيره خالد ابن المدينة ابن امي عنده اوس. تعال لواء ابو عبد الله زاد اخو 16 مطة جبير سوريا. والله لا اضرب ايري على اساس العلبيات والاخوات القحبية. يلا تركزوا لي اخواتكم عند ايري، لانه ايري راح اشقه على اساس العلبيات. اسمعوا الاخوات القحبية، اخو المنيوك اللي هو ابو عبد الله لن يقلك اخدك بكرم الزيتون، راح انيك اخدك وطعمية عطون، راح انيك اختك يا صغيرون، راح انيك اختك يا اخو القحب اللي اسمه روان، راح انيك اختك بزباب الجيران، راح اضرب بطيز اختك زبه بن عمتي عمران، راح انيك لك اختك وانا سكران، العمل انيك اختك وانت اخو قحبه ومن ايري كلش طفران، العمل انيك لك اختك القحبي بقلب العيران، واخ عكساس العالميات. تعال اخو القحبي اخو الشرموطه جبير سوريا، خد ايري واعطي لاختك هديه. ولك اخو الشرموطه اسمع، ولك اخو القحبي لانيك لك اختك هدايه، راح انيك لك اختك انا وبعلايه، راح ادعش بكس اختك العصايه، راح انيك اختك وطعميه الزباب والطرايا، العمل انيك اختك وهي قاعده معايا، راح اضرب طيز اختك واحط بكس اختك حتى زباب القحبات الشوايه. او لك اخوات القحبي والله لا اضرب لكم زبي عكساس العلبيات، والله لا اضرب لكم زبي عطياز العلبيات، والله لا احط لكم ايري عكساس العلبيات والاخوات القحبيه. اخ عكساس العالميات اخوات 16 موطة ابلعوا الاخوات القحبية.